عسلامة. اليوم باش نعملو مع بعضنا خبز. En fait باش نعملو un menu هكا dîner rapide و عشاء ساهل. donc قلت علاش لا نشارككم معايا. donc انا باش نعمل، ما عنديش خبز، donc باش نعمل خبز في الدار. باش نبداو بالخبز، الحاجة اللي يلزمها تخمر اول حاجة. باش نبداو بالخبز، donc خذيت هوني كمية من الفرينة، الفرينة عادية tout type، يعني عادية. خذيت presque رطل هنا، presque 500 غرام. خذيت عليهم مغرفه كبيرة حليب بودر، مغرفه كبيرة ديما نقول لكم معناتها 15 غرام، يعني انا نستعمل هكا المغرف، مغرفه كبيرة معناتها 15 غرام، 15 مليلتر، يعني 15 غرام تجي. مغرفه كبيرة حليب بودر، مغرفه كبيرة خميره خبز، خميره خبز، مغرفه صغيرة خميره جاتو، مغرفه صغيرة ملح، ومغرفه صغيرة تزيد شوية سكر. وهوني عندي 50 غرام، خذيت 50 غرام زبدة. به، ومش نعجن بالماء الدافي، ما نعرفش قداش الماء الدافي، الماء الدافي لين تتعجني العجينة، يلزمها souple و vraiment خفيفة. نعجنو، نبداو نعجنو، سهلة العملية. مش نرمي المكونات الكل على بعضها ومن بعد ليكا مش نعجن العجينة متاعي. donc مش نرمي الحليب، مش نرمي الخميره، خميره الخبز، مش نرمي خميره الجاتو مغرفه صغيرة قلنا، مش نرمي الملح de côté هونية، ما نخلطوش، والسكر ميسالش نرميه معاهم. ça c'est هذيا حاجة. تويكا نخلطهم الكل مع بعضهم ونجيب ماء دافي ونعجنها. اقعدوا معايا وشوفوا من بعد. À ce stade-là, donc عجنتها، donc c'est pas grave، عجنتها بيدي، عجنتها بالكدا بالكدا. donc déjà هكايا elle se décolle des parois، déjà لاباس عليها امورها مريقله. mais تويكا باش ندخل فيها الزبدة ومن بعد ليكا خليها تخمر. donc ندخل فيها الزبدة ونوريكم texture finale كيفاش. donc voilà، كملت دخلت فيها الزبدة. توسعوا بالكم شوية اذا كانكم بيديكم كيفي انا، donc توسعوا بالكم شوية. texture voilà راهي واحد، اما هي ما تتلصقش، معناتها souple بالكدا بالكدا، اما هي ما تتلصقش. وعملت لها شوية فرينه هكا alentour باش تقعد تخمر من بعد ليكا ما تقعدليش لاصقه في الواحد. توا نغطيها ب film alimentaire و torchon ونحطها في coin ترتاح لين تخمر بالكدا بالكدا. انا une petite astuce، راني انا ديما je laisse، يعني هذايا ما نسخنو بالكدا بالكدا ونحطو تحت منها هكاكا. اذا كان الكوجينه نتاعكم باردة، وتوا الدنيا باردة بالكدا بالكدا والدنيا شتاء، donc راهي فيسع فيسع تخمر وفيسع تتفاعل. donc voilà، انا نحطها تخمر ومن بعد ليكا نتقابلوا نكملوا باقي العشاء ان شاء الله. OK، en attendant الخبز نتاعنا يخمر، donc احنا مش نعملو معاه. عندي هنيه مش برشا، عندي كعبات سردينه هنيه، قشرتهم هكايا وتو نزيد نغسلهم. donc مش نحلهم كيما هكايا، مش نحلهم كيما هكايا، باش نعملهم des filets باش من بعد ليكا نحشيوهم بحشوه مزيانه، كل واحد يحشي كيما يحب. OK، هذا ايش باش نعمل؟ ناخذ من الشيره هذيا، شيره البطن هكا، juste نتبع شوية بالموس. Il vaudrait mieux تكون عندكم موس ماضيه. Il vaudrait mieux تكون عندكم موس ماضيه، نقولها ونعاودها. به مش تشدوا من الشيره هذيا هكايا وتعديو صبعكم، مش تحسوا نتوما بال arête هذيك الكبيره. Donc باش تجيو هكا كيف كيف من الشيره الاخرى. Voilà، ها واش نعمل، نعدي juste في صبعي في l'arête، نحي les arêtes، j'arrache en fait les arêtes، وهو توا وحده وحده يتبع بعضه. باش نجي من الجلدة من الذيل، je fais comme ça، هي الاحسن هكايا. Voilà، juste un tout petit peu باش نجم انا نقلع l'arête كامله. Voilà هكا، هذه الاولى سيبت ça y est. من بعد لي كنجي منين انا عملت هكايا شوية، ومش نحاول هكا de côté هكايا باش نحاول نخرج l'arête الكبيرة هذيا. Voilà، نكونوا محضرين هونيا poubelle بحذانا زغرونا باش خدمتنا تبدا نظيفة. Voilà، هذيا السردينه نتاعنا. نوريكم كعبه اخرى، c'est très facile. Donc قلنا هونيا هكايا نجيو نتبعو نكملو. هو déjà احنا شقينا الكرش، donc باش نكملو. نعملو ضربتين على الذيل d'un côté comme ça et de نقلبوها de l'autre côté, on fait comme ça juste pour pouvoir arracher l'arête complètement. Alors j'enfonce mon doigt, j'enfonce le pouce, voilà, j'enfonce, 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 voilà, تجي معايا direct كيف كيف. J'enfonce le pouce، نشد بيد و j'enfonce le pouce، ها هيك يد تخدم ويد شاده. ها voilà، هذيا arête جات من شيره. Voilà الشيره الاخرى هذيك ال partie اللي نزيد نحلها شوية. Voilà partie اللي قصيناها، ها نعمل هكا و j'enfonce. Voilà نحي هذيك الوحدة شوية، ومن بعد ليك نشد les deux parties هذوكم، نشد هكايا. Voilà صبعي يشد وصبعي ينحي وينحي direct. Voilà كملت نظفت les poissons تاعي، السردينه نتاعي. هوني حضرت حشو اللي مش نحشي بيه السردينه. تحضروا الحشو اللي تحبوا عليه نتوما، mais هو généralement ال poisson ça se marine avec poisson, donc thon. Donc j'ai du thon ici، عندي thon وعندي سبناخ وشوية fromage، و juste عملت لهم عظمه صغيرة. Donc هذيك هو الحشو اللي مش نحشي بيه. En fait عندي à part les sardines عندي une dorade زاده اللي حليتها هكا شوية، ما نحيتلهاش الشوكة نتاعها. تو من بعد ليك نوريها لكم. Donc نكمل نعمل je farcis les sardines، ومن بعد ليك نوريكم la dorade. Commençons. ناخذ كعبة السردينة ونرمي هكا شوية farce. تنجمو تعملوا، انا puisque اللي عندي بركة استنيني. On va faire une chose. اثنين. ثلاثة، أربعة. باهي، on va faire double، معناتها مش باش نعمل كل كعبة هكايا و farcie، لا، on va faire double، معناتها نرمي هكا farce، j'étale bien ma farce، voilà. J'essaie de bien étaler ma farce. ومن بعد ليكا نلحق عليها الكعبة الأخرى. Voilà. نرميها في plateau four عليه papier sulfurisé. Voilà، لا نعمل لها لا farine لا حتى شيء، خاطر هما العادة normalement تتقلي، يعني يقليوها، mais انا je voudrais pas de friture، انا نحب حاجة في ال four، donc حاجة صحية في ال four من غير قليان، ونقص الفرينة ونقص كل شيء. Donc voilà، هذه الكعبة الثانية، هذيك بركة، هذه اثنين. Voilà، كملهم، شوفوا معايا كملهم. كعبة ال daurade نتاعي. Donc انا juste على فكرة حتى السردين عملت لها la même chose، يعني رميت لها شوية كمون، شوية فلفل اكحل، شوية ملح، كهو، ما رميت لها حتى شيء اخر. Donc هذه كعبة ال daurade. Donc voilà، عملت لها مشيرتين كيف كيف. Donc هوني شنو باش نعمل لها بالضبط؟ هوني حليتها هكا à peine شوية، donc juste رميت لها شوية كمون من داخل هكا، رميت لها شوية كمون à peine، وتويكا مش نحشيها نوريكم هكا خير. تويكا مش نحشيها بال farce اللي عندي، مش نرميلها ال farce. Donc voilà، رميناهم على papier cuisson، plateau اللي يمشي لل four. Donc هوني هكايا un peu d'huile وال je badigeonne هكايا شوية شوية voilà، juste هكا. Voilà، باللي نعملو هكايا راهو ديما اقل زيت من اللي نقليو ولا من اللي مش نعملوها في الطاوه، خاطر في الطاوه اكيد مش يتعمل لنا بالفرينه ويلزمنا نعملو له برشا برشا زيت. Donc انا je préfère هكايا، c'est plus sain، صحي اكثر. Voilà، يدخل، نكونوا احنا مسخنين ال four على 200 degrés، يدخل لل four ومن بعد ليكا نوريكم résultat final ان شاء الله. نتلاقاو من بعد. Ça y est، الخبز نتاعنا خمر هونيا. Donc باش نحيولو واحدة. نرشو شوية هكا فرينة et on le dégazifie complètement. Voilà. باش نعملهم فورمات نتاع خبزه مدورة. Du coup باش نحاول voilà هكايا رش فرينه، باش نقص على اثنين. نحطها تخمر. Donc حطيناهم يرتاحوا ومن بعد كيكا تو كندخلوهم على four 200 degrés préchauffé préalable، juste هكا يتنفخوا هكا ويحمروا بشويه، مش برشا ما نحطوهمش برشا يحمروا، و juste وقت اللي نخرجوهم نغطيوهم torchon باش يقعدوا humides وطريين ومزيانين. Voilà عشانا الليله حضر. Donc هذايا الحوت هكا les poissons هذوما farcis كما تشوفوا فيهم. Désolée la lumière. Donc voilà صدقوني بنان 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 على الاخر على الاخر على الاخر على الاخر. الحوته نتاعنا زاده طابت. تثبتوا من هنيه هكايا، تثبتوا ب cure-dent اذا كانت تعديت facilement راهو ça y est. On l'a accompagné avec des légumes vapeur. عملنا هنيه des légumes vapeur، juste فواحد شويه ملح فلفل اكحل وشويه زيت زيتونه هكا هاو. وهذايا الخبز نتاعنا هشوش، vraiment هشوش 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 على الاخر على الاخر على الاخر و très moelleux. Donc voilà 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 هذايا ان شاء الله تكون ال recette اليوم عجبتكم، خفيفه وظريفه. هذايا عشانا فما حاجه سخونه اللي هي les légumes vapeur، وفما الحوت تبارك الله، وفما الخبز. Voilà انا من هوني لغاديكا نقول لكم ان شاء الله ليلتكم زينه، خاطر احنا هذايا عشاء. Donc ان شاء الله ليلتكم زينه، وان شاء الله تكونوا على خير الكل، وان شاء الله انا نحبكم برشا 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 برشا. ومن هوني لغادي نعطيكم gros bisous ونقول لكم bye bye.